بسم الله الرحمن الرحيم. للتو انتهى اجتماع اللجنة التعليمية رقم 34 بحضور قيادي الهيئة العامة للتعليم التطبيقي والتدريب، ومشكورين حقيقة زودوا اللجنة بخطة عمل للعودة وطبيعتها وآلياتها في 17/10. طبعا 10/10 هو دوام أعضاء التدريس، 17/10 بدء الدراسة. قسموا الدراسة إلى الكليات النظرية والتطبيقية، يعني المحاضرات النظرية والعملية. خطوط عامة اطمأنت لها اللجنة. أولا جميع الاختبارات حضوريا، وهذا شيء مهم حتى يتم التناسق مع مؤسسات التعليم العالي مجتمعة، اللي هي جامعة الكويت. جامعة الكويت امتحاناتها حضورية، تطبيقي حضوري، الجامعات الخاصة حضوري ورقي، وهذا مهم. كليات مثل التمريض، علوم صحية، تكنولوجيا، معظمها حضوري لأن عددها أقل من تقريبا 30. أما الكليات ذات الكثافة العالية وهي كثيرة خاصة في التربية الأساسية، راح يكون الدراسة عن طريق مايكروسوفت تيمز، لأن مع الضوابط الصحية الموضوع اللي هو البعد تقريبا متر، لا يمكن في وجود الأعداد الكثيرة، خاصة قبول الأخير على رقم يزيد على 16,000، أن يتم التنسيق في الموضوع هذا في وجود القاعات والمنشآت القائمة. العديد من الكليات ما يستطيعون أن تكون جميع المحاضرات حضوري، وبالتالي راح يكون عن طريق الأونلاين، لكن جميع الامتحانات راح تكون امتحانات حضورية ورقية. شيء ثاني، تحدثنا عن آلية القبول وطبيعة القبول لأكثر من 16,000، والأمانة شرحوا يعني طبيعتها وطريقتها وكانت كلها وفق الضوابط الموضوعة. الشغلة الثانية موضوع المبتعثين التطبيقي. احنا كلمنا في اجتماع السابق لجامعة الكويت كذلك التطبيقي ما عندهم مانع. طبعا جميع المبتعثين خذوا 6 أشهر وراح يروحون حالة بحالة. أي طالب مبتعث وعنده مشكلة بسبب كورونا